النور والورد والياسمين والكبيدات. البنات انا دابا يلا فقت، ما ديوش على الروينه اللي مورايا. غادي نصاوب واحد الماسك لوجهي فن غزال، وليت مؤخرا وليت كنتبع الوصفات، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. دابا غادي ندير واحد الماسك وغادي نتقاسم معكم المقادير ديالو، وبغيت شي دعيوه ديال الخير. هذا ما كان، وصباحكم مبروك. المهم البنات، بالنسبة للماسك عندنا هنايا كاين نيدو، كاين نشا، وكاين هذا شو سميتو، الشوفان. كاين الشوفان والنشا ونيدو. صافي غادي نخلط هادشي مع دانون مسوس، ما جبتوش دانون مسوس، انا نجيب داكشي كامل. المهم نخلطو، خليكم معايا وغادي نديروه على وجهي. المهم الكبيدات ديالي نتمنى تكونوا كتسمعوني. دابا هما المقادير كيف ما قلنا. عندي هنا النشا وكاين هادشي كامل. غادي ناخذ معلقه معلقه من النشا ومن الشوفان ومن دانون مسوس ومن نيدو. المهم انا متبعة بزاف الوصفات، كل مرة كندير وصفه غنبقى نشارككم معكم، والحمد لله يعني كاينه النتيجة الحمد لله، ولكن خاص المداومة. المهم الدور ديال هذا الماسك هذا اللي غندير اليوم هو كيفتح وكيوحد اللون. انا خديت هاد الطاسه هادي حيت منين كان هاد العلبة هادي منين كان الا بقى ليا شوية في الماسك، الا بقى ليا شوية من الخليط كنديرو في الثلاجة صافي، ولكن ما يفوتش، يقدر يبات حتى لغد ليه وصافي، يعني يومين بحال دابا اليوم وغدا، غدا في الصباح، ما تخليوش اكثر من هكا باش ما يخسرش. ها هو دابا البنات غادي ناخذ معلقه ديال النشا. انا ما كنديرش بزاف، ما كنبغيش نضيع حيت وجهي صغير تيهش ليا المقادير بزاف. المهم عندي شوية ديال النشا نديرها هنايا، بسم الله. غادي ناخذ شوية ديال الشوفان حتى هو، غادي نحل هاد النيدو بلاتي نمشي نجيب المقص. حليب مجفف هكا، غادي ندير منه واحد شوية حتى هو هنايا، غير شوية اختي، راه اقتصاد هادشي وراه بزاف هادشي، حيت هي الوجه وتا العنق بطبيعة الحال، تا العنق بارك هادشي راه كافيني. وقيلا نزيد شوية ديال النشا، غنزيد بحال هكا حيت النشا كتبيض، مبيض. المايزينا هذه مايزينا يعني دقيق الذرة ماشي دقيق الارز، حيت انا بالتجربة كتجيني بان نغسل هذه هكا، كتجيني بان المايزينا كتعطي مفعول اكثر من النشا ديال الرز. بسم الله. غادي ناخذ هنا واحد المعلقة باش نخلط هادشي، خليطي جليطي، بسم الله. انا ضربني الرواح، فيه الرواح اخويتي، هانتي خلطي داكشي مزيان، ما يكونش ثقيل بزاف، باش خص يكون فيه شوية د الرطوبة باش يمتصوا، يعني المسام يمتص هادشي. قبل ما كندير الماسك شنو كندير دابا؟ هذا هو الماسك ديالي، ها هو وجد. قبل ما غندير الماسك غادي ندير واحد المقشر. هذا المقشر شنو غادي ندير فيه؟ غادي ناخذ واحد الطاسه، دابا ها هو الخليط ديالي واجد. قبل غادي ندير واحد ال gommage لوجهي قبل اي ماسك. هذه قاعدة بمعنى ان قبل اي ماسك كنديرو gommage، قاعدة لا نقاش فيها. غادي ناخذ القهوة البنات، ها هي قهوة، غادي ناخذ غير واحد شوية وغادي ندير معاها دانون مسوس غير شوية باش تجمع وصافي. واش اليوم دوشت البارح، ولكن.